بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أهلا بكم في قناة بالجميع. موضوع اليوم هو كيف يتعمل بطاقة عمل بسهولة باستخدام الفوتوشوب. بسم الله نبدأ. نفتح مشروع جديد، نختار مقاييس مناسبة، نضع هنا 635 هنا 1000 11 ونعطي هنا 300. نعطي عنوان المشروع. أوكي، نتجه مباشرة لأداة البيتون. من هنا نرسم هذا المنحنى. نظرة هنا. أوكي، نفتح لير جديد. ومن ثم نتجه نختار اللون، نختار اللون الأخضر، نتجه لأداة الدلو. هناك نضع اللون الأخضر، نأخذ نسخة أخرى. هي النسخة نعطيها لون مغاير. يكون قريبة من اللون هكذا، واسحبها بالأسفل. ثم مباشرة نأخذ من هنا في الرسم المكان الذي تكون فيه الصورة. نعطيها لون، يكون هذا اللون الأزرق وهذا اللون الغامض. نضيف الحواش لون خفيف. أنا ضعف الإضافة في العلاقة بكل الليرات. وهناك نضع وسط. نتجه نجذب الصورة، سنختار أي صورة. نختار أي صورة. أوكي، نصورها تكون مناسبة مع الشكل الذي رسمناه. نقوم بتدوير الصورة اللي تكون في الوسط. هذا صار صح، هذا صار صح. نضيم الفأرة من هناك، نذهب إلى هنا كي تتبش في آخر صورة عندنا. نغير اللون هناك، نضيف حواش، إطارات، إطار تقويس منها. لتكون الموضوع موجود عندنا الكتابة التي سنريد إضافتها، سبق أن كتبتها عندي. كبر، نغير اللون، أعطي اللون الأبيض بالضغط على هكذا، بالضغط كنترول في.
نسحب نسخ، نكبرها فيها. اوكي، نوصل الاسم، نضعها في وسط، نقوم بتكبيرها قليلا. صارت صح. أيضا ننظر الوسط، ننسخ أيضا هذا بالسين، نضع هناك، نختار لون أسود يكون، نضع أيضا في الوسط، نجذب الآخر طبعا بعد التعريف. نسخ، بسق بكنترول في، حدد المكان اللي كنترول في، نذهب إلى الشكل، نجذب هذا الشكل ريكورد، نضعه أيضا في الوسط. ونجذب أيضا الموقع واسم المؤسسة، نضع الوسط أيضا، ونعطي الاسم المؤسسة لون خاص به، نكبر قليلا الظلام. بهذا يكون موضوعنا انتهى، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.